يسلمك اخوي، تفضل هاي الطلبيه. اشكرك. ايش قد حسابك؟ 19 ونص. هاي 20. تمام. اعطيني 500. okay، تفضل حبيبي. شايف هذا 500؟ ايه. ولا اقول لك خلي يصير لك. تمام. بس ما تنطيها لحد، لا تنطي لابو المطعم. لا، هو الي يعني قصدك؟ ايه. رحم الله والديك اخوي. تفضل. الله يسلمك. ايه، ايش راح تسوي بال 500؟ راح افتح بيها مشروع. والله؟ والله. دخلني وياك شريك. لا، انت تحكي صايلك الشاقة. والله؟ ايش تشتري بيها بالله؟ اخوي، انت بيك شيء؟ اخوي، انا منطيك 500 بخشيش. ايه. بس اريد اسالك، انت ايش راح تسوي بيها؟ راح اشتري بيها لكزس وجكساره، الله يخليك. قلت والله. حبيبي، انت بيك، اخذ ال 500. لا لا، واني منطيك اياها، والله ما يرجع. والله ما اريد. لا والله. اقسم بالله دليت. لا لا، ما اذلك انا. والله العظيم دليت. لا لا، هاك. والله العظيم ما اريد. هاك هاك، لا والله. ايه، ايش راح تسوي بيها؟ بس قل لي، ما اريدها والله. يا اخي هاي والله بخشيش العظيم ما منطيك إياها. اريدها، الله يخليك. والله بخشيش يا اخي منطيك والله إياها. مستعجل، اريد اروح. حبيبي، والله بس اريد اسالك بس، ايش راح تسوي بيها؟ شنو يعني ما ترى تقبل باكيت البخشيش؟ جاير، انا باكيت جاير مالتي ب 1000 وربع، هاي 500. 500 هاي. اي، يجي لك بيه لفه فلافل، ترى لا تستهين اي. بيها. okay، راح اكل بيها، بس خلي اروح، الله يخليك. اي.